اهلا بيكم في حلقة جديدة. النهاردة هنتكلم عن موضوع جديد خاص بالالعاب والجيمرز والتعديلات. تعديل اجهزة الاكس بوكس 360. تعالوا نعرف ايه انواع. ركزوا معايا. الاكس بوكس نوعين، الفات او التخين، وده غالبا بيبقى لونه ابيض وبيتركب له الهارد ديسك او الهارد اللي بتحط عليه الالعاب فوقيه، ونزل منه كذا نوع زي الزيفر والزينون والفالكون والجاسبر. بص، مش مهم المسميات دي، انواع المذر بورد في الجهاز باختصار، لكن هو نفس الشكل ونفس الحجم، والمذر بورد هي بس اللي بتختلف انواعها من جواه. مشاكل الاكس بوكس فات اللي هو الاكس بوكس التخين زي ما اتفقنا انه كان بيعاني دائما من موضوع الحرارة. يعني بعد فترة من اللعب او تشغيل الجهاز بيبدأ يحصل له حاجة اسمها ال RROD او ما يسمى ب Red Ring of Death، او معنى اصح علامة الموت. يعني مرة واحدة بتلاقي لمبة الجهاز نورت احمر والجهاز مات، ما بقاش يشتغل خالص ولا بيراستر حتى. وطبعا ده كان علاجه انك لازم توديه لمركز متخصص هو اللي يقدر يصلحه. طب مميزات الاكس بوكس 360 فات ده ايه؟ اول حاجة طبعا انه رخيص في شراء، يعني سعره قليل، وكمان سهل تعديله. الجهاز ده نزل منه احجام هارد ديسك مختلفة من اول 256 ميجا وصولا ل 120 جيجا. اما النوع التاني من اجهزة الاكس بوكس 360 الا وهي اجهزة الاكس بوكس السليم او الرفيع. وطبعا في السوق المصري بقى عندنا السليم والسوبر سليم، مفيش فرق بينهم تماما غير الشكل الخارجي فقط، ان السوبر سليم قريب شوية للطراز اللي بعده او الموديل اللي بعده اللي اسمه اكس بوكس 1، وده ملناش دعوه بيه النهارده في الحلقه. الاكس بوكس 360 سليم نزل منه الوان مختلفه طبقا بقى للالعاب، زي مثلا جاد اوف وور، ميدل اوف اونر والخ الخ. واللون الماستر بتاعه او اللون الاساسي هو كان اللون الاسود الكلاسيكي. وطبعا برضو على غرار الاكس بوكس فات نزل منه من جواه يعني انواع ماذر بورد مختلفه، زي مثلا على سبيل المثال الترينيتي الكورونا، لا مش الكورونا التانية، لا مش تبعها. والكورونا منها 4 اصدارات نزل منها في الاكس بوكس 360 سليم. وطبعا الخواجه لما عرف ان الناس بدات تعدل على اجهزه الاكس بوكس فات، نزل في كل الموديلات اللي بعدها اللي هي من اول اجهزه الاكس بوكس 360 سليم بعض التعديلات الطفيفه في البورده، عشان يحاول يقفل الثغره اللي بنقدر من خلالها نعدل التعديلات دي. ومن اهم مميزات اجهزه الاكس بوكس 360 سليم عموما انها قدرت تعالج مشكله الحراره وموضوع الار ار او دي او اللمبه الحمراء او الموت المفاجئ. واول اصدارات من اجهزه 360 سليم نزل منها مساحه داخليه 4 جيجا وبتوصل لحد نص تيرا او 500 جيجا بايت. نخش بقى على التعديل. اكس بوكس 360 عموما سواء كان فات او سليم او سوبر سليم ليه طريقتين فقط للتعديل. الطريقه الاولى ما يسمى بتعديل الدرايف، وكان وقتها وقت صدور النسخ بتاعه الاكس بوكس 360 لما كانت لسه نازله يعني في السوق، كانت مايكروسوفت كل فتره بتغير من هنسميه كده السيريال نمبر بتاع اللعبه. ده غير كمان ان كان بيحصل تحديثات على السوفت وير بتاع الاكس بوكس نفسه عشان يقدر يستوعب الالعاب الجديده او الالعاب التقيله. ونزل طبعا سوفت ويرز كتيره من 2006، كان في مثلا حاجه اسمها الاي اكستريم ونزل منه اصدارات من 1 لحد 6. ونزل كمان حاجه اسمها اللايت تاتش او اختصار ال LT، لحد ما وصلنا لل LT3. كانت اجهزه الاكس بوكس 360 فات القديمه كانت طريقه تعديلها سهله وسلسه جدا وما فيهاش اي تعقيدات، لكن بتبدا الصعوبه في التعديل لما بنخش على اجهزه الاكس بوكس 360 السلام او السوبر سليم. بنقدر نعدل الجهاز حسب تاريخ الانتاج بتاعه. يعني ممكن اقول لكم ان التعديلات على اجهزه الاكس بوكس 360 سليم او سوبر سليم ما بنقدرش نعدل من بعد تاريخ 2014. طب ايه مميزات التعديل عموما؟ اول حاجه ميزه تعديل الدرايف بتاع الاكس بوكس، بتقدر من خلالها تشتري اسطوانات كابي او اسطوانات مش اصليه، يعني بمعنى اصح هتدفع ربع التكلفه للعبه اللي بتشتريها. طب ايه عيوب تعديل الدرايف؟ انك بتقتل الدرايف على المدى الطويل. يعني بمعنى اصح لو بتجيب اسطوانات رديئه الصنع او اسطوانات لو كواليتي، هتبدا مع الوقت الابره اللي بتلف على الاسطوانه هتدوب او تبوظ او تتلم يعني، فاللعبه مش تقدر تقوم على طول معاك وممكن تهنك في بعض الاوقات. وطبعا وقتها لما كان الاكس بوكس 360 مدعوم من مايكروسوفت، يعني تعرف تلعب اونلاين والكلام ده كله اللي هو دلوقتي مبقاش موجود خلاص لانه يعني انقطع عنه الدعم، انك كان لازم وقت لما تعدل الجهاز بتاعك كل مره بتحط اسطوانه كابي او منسوخه او معدله على الجهاز بتاعك لازم تعمل لها حاجه اسمها فيريفيكيشن، يا اما لو الاكس بوكس عن طريق النت يعني لقط الاسطوانه دي هيعمل لك حاجه اسمها فلاج او يقفل لك الجهاز.
اما بقى الطريقه التانيه اللي هي مستخدمه حاليا، تعالوا نتكلم عليها. الطريقه التانيه احنا مش بنعدل على الاسطوانات او على الدرايف يعني بتاع الجهاز، احنا بنعدل على الجهاز نفسه، على المذر بورد نفسها، قلب الجهاز نفسه. وعندنا طريقتين للتعديل، طريقه الار جي اتش وطريقه الجي تاج، ودي الطرق الحاليه المعتمده في تعديل اي جهاز اكس بوكس، سواء كان بقى الاكس بوكس فات او السلام او السوبر سلام. وده عن طريق تعديل الجهاز نفسه زي ما قلنا، واقناع البروسيسور بتشغيل داشبورد معدله، يعني سوفت وير معدله زي الويندوز كده، هي السوفت وير اللي هتقنع الجهاز ان الالعاب اللي عليه اكنها شغاله على اسطوانات. الداشبورد دي او السوفت وير ده بيبقى محطوط على حاجه اسمها الناند، وده بتاع الجهاز، عقل الجهاز يعني. وطبعا بنقدر نطلع الكي او مفتاح او سيريال نمبر الجهاز يعني من على الناند اللي في الجهاز الاصلي عن طريق سوفت وير شهير جدا اسمه الزل او اكس اي ال ال. التعديل بقى ده منه نوعين برضو، اولهم الجي تاج، ودي طريقة موجودة لكل الأجهزة المصنعة في الدنيا، حتى الريسيفر بتاع الساتلايت أو الدش. وده فايدته إنك تقدر تعمل ديبج للجهاز بتاعك وتحل مشاكل السوفت وير الخاصة بيه، ودي استغلها المبرمجين لتعديل أجهزة الإكس بوكس. مميزات الجي تاج اللي هي وقتها كان بداية التعديل على أجهزة الإكس بوكس 360 فات، إنك مش لازم تضيف قطع فيزيكال أو تضيف حتة يعني إلكترونية على بوردة الجهاز. وطبعا مميزات الجي تاج إنك مش هتضيف قطعة، يعني مش تدفع فلوس زيادة، وكمان تشغيل الجهاز بيبقى زي الأصل، يعني تفتح أو تدوس زرار الباور يفتح جهاز معاك على طول، أو شعار الإكس بوكس. النوع التاني بقى اللي هو الار جي اتش، أو النوع المستخدم حاليا لأجهزة الإكس بوكس 360 سلام والسوبر سلام. وفي الطريقة دي بنضيف تشيب أو تشيباية كده، يعني قطعة إلكترونية بنضيفها على بوردة الجهاز، بنلحمها على بوردة الجهاز، ونوعها الأغلب اسمه زلينكس او الاكس ال اي ان اكس. وباختصار طريقه عمل الشبايه دي انها بتدي بالسز او نبضات من اول ما المستخدم بيفتح الجهاز لحد ما يقفله. ليه؟ عشان تفضل تقنع عقل الجهاز او المذر بورد او عقل الجهاز يعني ان الالعاب اللي عليه دي مش على الهارد بتاعه وهو غير معدل، والاسطوانه اللي جواه شغاله، وطبعا مفيش جواه اسطوانه ولا حاجه، والدنيا حلوه وزي الفل، وكمان يدخلك على الداشبورد او سوفت وير المعدله اللي انت عايزها. عيب طبعا الطريقه دي انها غاليه شويتين، وطبعا انت لو حسبتها انك كل مره لازم تشتري اسطوانه اصليه عشان تشتغل على الجهاز بتاعك لو مش متعدل، هتلاقي الطريقه دي اوفر لك كتير جدا جدا. طب يا عم خلاص انت وجعت لي دماغي، ده كله يفيدني في ايه بقى؟ اقول لك انا، يفيدك انك تحدد نوع التعديل المناسب لجهازك، وتبقى عارف ليه هتعدله وايه الفوائد والاضرار اللي ممكن تنشأ عن هذا التعديل. هو انا عارف اعدل الجهاز؟ ممكن تعدل جهازك طبعا، لكن الافضل انك توديه لحد متخصص، لان اي غلطة في المذر بورد، في اللحام، في الفك، في التركيب بفورة. هو انا لو دخلت على الاكس بوكس 360 متعدل على الانترنت او شبكته على النتورك بتاعتي، هل ممكن ياخد بان لو متعدل؟ طبعا اقول لك لا، دي غلطه شائعه، لان التعديل اوريدي بيقفل لك الدخول على الاكس بوكس لايف اللي هو توقف دعم، اللي هو لو اكس بوكس اللي قطيته على النت هيعمل لك بان للجهاز ويقفله لك خالص حتى لو متعدل، او بمعنى صح هيطير لك التعديله بقى، السوفت وير هيرجعك زي ما كانت كلها. لكن ايه فايده ان ادخل على النت من جهاز متعدل؟ لو انت عندك السوفت وير المعدل بتاع التعديل نوعين اشهرهم يعني اورورا وفري ستايل. الاورورا بيديك ابديت لاحدث الاغلفه للالعاب، لا اكتر ولا اقل. انا عندي الهارد ديسك بتاع الجهاز بتاعي المعدل صغير جدا وليكن 4 جيجا، هل ينفع اغيره بهارد ديسك اكبر؟ ايوه ينفع تغيره لحد تيرا لو عايز، وينفع كمان تشغل الالعاب المعدله من على الهارد اللي جوه الجهاز او من على اي فلاشه او هاي او اي هارد اكسترنال خارجي. طب انه احسن داشبورد او انا احسن سوفت وير معدل على الجهاز كواجهه يعني؟ انا اقول لك الاورورا اجمل بس معقد، الفري ستايل يعني اقل جمالا لكن اسهل بكتير. طبعا ما تنسوش تعملوا لايك للحلقه وتشتركوا في القناه، ونتقابل في حلقه جديده. ايوه خلاص عارف، ده لوك جديد، ما سلايدش، ده لوك جديد انا عامله، ايه رايكم؟ سيبوا لي رايكم في الكومنتات.